السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفو كينتي جديد ديال غدا فوندغودي لو 10 12 2021 كونفرينيون ان كورس 3 20 15 2850 متر 43000 ديال الاورو في باري فانسن. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتي ديالنا ندويو على ديال اليوم صراحه اللمنا. دونك بالنسبه للعب اللي حطينا لكم هنايا كاين الكات وكاين السيس كاين ناف دار الأونس. قلت لكم جاري في 200 الف ديال الاورو وقلبت عليه نورمالمون كان خصو يتلعب، وهذا الناف اي لو ويت. دونك بالنسبه لا باز لي كانت عندي ديال 4 نوامر فيها جيملي لي هو جا غانيون دار 2100 درهم بلاصي دار شي 55 الف فرانك، تلعبهم بربعة غانيو بلاصي عندك الربح كاع على الكينتي. دونك حنا بالنسبه للعب اللي كنا موجدين الجروب اونلي كينتي فيب اللي هو بالخلاص للشهر، كان عندنا لورد ديال تيرسي دوماج عطيناه كاع للسيد، ملي مشى يقطع تفاجئني ما كاينش تيرسي. يعني نهار اللي حنا عندنا لورد ديال تيرسي وكحل وزوين ماشي فرزق. دونك حنا تصيدنا ما لعبناهمش حتى جيملي، صوف واحد الدري من الجروب كيلعب ديما دوك الربعه ديالي انا ديال لاباس غانيو بلاصي، كنقول ليه بالصحه وهنيئا لك. دونك بالنسبه للعب نتاع الدراري ديال الجروب منهم هذا، دونك توجور 4 6 4 6 4 6 لويت هناف. دونك وسمحنا في الأونز قتلتو في الاخر. هذا هو جادي على اللعب، هو 4 6 4 6 4 6 توجور في لاباس. دونك هي هادي عاوتاني 4 9 6 4 6 في لاباس. دونك تيرسي كان بين يدينا، وفي لورد توجور غندير هادي ديال نتاع 4 6 في تيرسي. ماشي فرزق، ما كاينش تيرسي اليوم دوماج. دونك لي فرزقناهم هادوك البونيسات 3. و تا بالنسبه للدراري نتاع اليوتيوب، هذا صباح نو بارطون الكانز 14 ضحيت به، 7 ضحيت به تا هو. دونك اللي غيدير اكس هنا وغيدخل يدخلنا فاش تا هو البونيس 3، هادشي اللي غادي يجيب. اللي مريقل راه غيقدر يحكم بالجيم اللي من تما. دونك اون كومونس كينتي ديال غدا اللي عندنا به الغرض افيك لو نيميرو 1 سي اس سي دو ستال لونترينور توفاس لو درايفر سي دافيد بون برومي ديسونسي برومي كاتريام دوزيام دوزيام في لا ميزيك نتاعو. دونك الان كيبقى براني جاري في 33 الف الاورو في الفانسن في المونطي داير فيها دقيقه و15 وجوج ماشي في لاطلي. دونك بالنسبه ليا كرونو تقال سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Fakir Stardust, l'entraîneur Hossein, le jockey B Rochard, 0, descensé montée 4ème, 0, descensé 0, 5ème, 5ème et 8ème في la musique ديالو. دونك 2 بالنسبة ليا 37 ألف ديال الأورو في الفانسن، نفس المسافة داير فيها دقيقة 14 و3، كيبقى غالب 6. دونك غناخدو اتونسيون هنايا من البرومي بوطو، مغاديش نقتلو في خطرة. Et on continue avec le numéro 3, c'est fin de Vincent, l'entraîneur de Sonnet, le jockey ou le driver c'est Lagadoc, 3ème 000 et distance 5ème 3ème. دونك بالنسبة ليا 3 29 ألف ديال الأورو 2700 متر دار فيها دقيقة و15 و8، كيبقى بعيد عليهم اوتوماتيكمون سي مور. دابا شي مجاري ماشي اضطريت باش نشوف لي بري ولا ديستونس. الكورسه لا تري اوفيرت غدا، يعني كلشي ممكن. Et on continue avec le numéro 4, Éclat de Saint, l'entraîneur perd
Perel, le jockey Colette, déféré des 4, quatrième 0, quatrième, septième distance et 0. Donc le 4 déjà غالب 7. هاد لا لين ما عجبتنيش سي مور. غدا راه كاين برومي بوطو هما هاد 8 و دوزيام بوطو هما هادو لي لتحت. Et on continue avec le numéro 5, c'est Fantastic Flash. Fanatic Flash, l'entraîneur Marie, le driver c'est Eric Raffin, déféré des 4, deuxième, sixième, troisième, deuxième. Donc 11,000 ديال الأورو خاسر مع نيت 6 كيضربو وداير فيها دقيقة و15 و6. بور موا هاد 5 على حساب لو درايفر و لونترينور غنلعبو هنا ك اتونسيون. برومي بوطو ما عجبنيش غدا صراحة، دقيق ضروري تجي منو شي نمرة حتى جوج فحال ما هكاك. Et on continue avec le numéro 6, c'est Fly Indier. L'entraîneur c'est Kobish, le même entraîneur, le même driver. 8e, 6e, 9e, 3e, 7e et 4e. Donc 6 دقيقة و14 وجوج 60,000 ديال الأورو جاري فيها. مالغري خاسر مع هاد جوج كيبقى غالب 5. بور موا 6 غنلعبو غدا هنا ك طوكار. ضروري شي نمرة ولا جوج من برومي بوطو خصكم تلعبوهم بالنسبة اللي غيلعب 6 طوال. Et on continue avec le numéro 7, c'est Evil. L'entraîneur Herard, le jockey Mathieu Abrevard, 0, 5e, 7e, 8e, 3e, 0 في لا ميزيك ديالو. دونك هاد ايفيل كيبقى خاسر مع الكات 11,000 ديال الأورو دقيقة و 17 وجوج في الفانسن. اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 8, c'est Frappe Forte. L'entraîneur Brian, le driver c'est Tony Lebeller, premier, quatrième, 0, premier. دونك عاود زبط ما خسر مع حتى شي واحد، ما جاريش في الفانسن. بور موا هاد الويت تخسر عليه 12 درهم، غنزيدو هنا فهاد اتونسيون. دونك هادو 4 نوامر من برومي بوطو يقدروا يكونوا منهم جوج ولا نمرة صحة غادي. Et on continue avec le numéro 9, c'est Fragonardello. L'entraîneur Franck Leblanc, le jockey Franck Nevar, déféré des 4, 6e descente de 0, 5e, 3e في لا ميزيك نتاعو. دونك 9 خاسر مع 12 وغالب 11 جاري في 67,000 ديال الأورو دقيقة و 13 وواحد 51,000 ديال الأورو دقيقة و 13 و6. دونك من الأحسن لي كرونو لي كاينين هنا، زيادة لونترينور و الدرايفر مزيانين. Donc 9 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 10, c'est 55. Donc rendement بعد 25 متر راه كتبدا من 9 للفوق، هادو مروندين لهادوك. Donc 10 Martinez, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, deuxième, deuxième et premier. Donc جاري في 59,000 الأورو وجاري في 43,000 ديال الأورو. عنده دقيقة و 13 و 0 كرونو ممتاز. بور موا 10 فافوري غدا. Et on continue avec le numéro 11, c'est Flower by Magalo. L'entraîneur Pereira, le driver les Bourgeois, 4e, deuxième, 9e, deuxième et 4e premier. Donc pour moi هاد 11 خاسر مع 9 وخاسر مع 14 وغالب 14 وغالب 12 في واحد لاكورس. دونك خايب وجايب تبقى عنده دقيقة و 14 و 1. دونك بور موا لا بأس به وغادي نلعبو هنا ك اوتسايدر. دونك لو نيميرو 11 c'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 12, Fight Fall, l'entraîneur le Baudron, le jockey Genod, 5e, 3e, premier, arrêté 0 et premier. Donc le mal rentré 104 jours, mais
كان عندي حيت غالب الناف وخاسر مع الأونز، دونك ملي رونطري سي مور ومام دافارس هادي يلاه خشعتها. خصك تنتبه لهادشي باش منكتروش علينا الخيول. Et on continue avec le numéro 13, c'est Aigle Mézeloise, l'entraîneur Beloche, le jockey Alexis Abrevard, 0 distancé premier, 7e et 3e في لا ميزيك نتاعو. دونك 13 دقيقة و 12 و 6 في لا ميزيك نتاعو، يعني ميور كرونو قاع هنايا، جاري في 60,000 ديال الأورو تا هو. غنعطيه حدو هنا أو هنا ك اوتسايدر. 13 سيتان اوتسايدر لأن عندو زيرو و عندو ديستونسي، كي ديستونسي مرة إلا ما ديستونساش نقدر نقول لكم كاين في لا ريفي. On continue avec le numéro 14 et terminé هاد الكينتي ديالنا، سي فلايا كالوما، l'entraîneur Gab Popo, le même entraîneur, le même driver، fumé la 2 saisons، 8e 6e premier 5e في لا ميزيك نتاعها. دونك 14 خاسرة مع ال11 و ديجا غالبة ال11. بور موا غنحترم هاد ال14 و غادي ناخدو هنا كطوكار. هكا الاخوان نكونو سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. دونك الدوز كنت غنحطو هنا، ساعة ملي لقيتو رونطري تهنينا منو نقصناه. نشوف واش كاين شي واحد رونطري اخر ما رديتش ليه البال، ما كاينش. دونك ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اونلي كاين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي، والله يعاونكم الاخوان. هكا السد نويم رسمي فافوري اوتسايدر طوكار، مي هادو لي في اتونسيون، راه اتونسيون تما اتونسيون منهم يقدر شي واحد فيهم يخلق المفاجأة ولا جوج. دونك الله يعاونكم الاخوان.